برشلونة يفوز على ريال مدريد ويتحصل على رقم 29، يتحصل على لا ليغا في الكامب نو امام الغريم ريال مدريد بهدفين، راشفورد من كرة ثابتة وهدف فيران توريس اجمل ما فيه اسيست اولمو بالعقب. مباراة كانت جميلة، مباراة كانت تنافسية. شفنا ريال مدريد في الشوط الثاني كان غايب، الشوط الاول ربما كان هناك تنافسية، ولكن الشوط الثاني ريال مدريد سلم لبرشلونة. مبروك لجماهير برشلونة، مبروك لكل كاتالان، مبروك لعشاق النادي الكتالوني. فيسكا بارسا، فيسكا كاتالونيا. اليوم شفنا مباراة جميلة، شفنا ايضا دقيقة صمت حداد على موت اب فليك، هانز ديتر فليك. شفنا جماهير فرحانة، شفنا اليوم منافسة ندية، شفنا لامين يامال وهو فرحان، شفنا اليوم ايضا فينيسيوس والاشارات الغريبة التي كان يعملها لجماهير برشلونة واستفزازات الجماهير للاعب فينيسيوس. شفنا بعض المشاحنات ما بين اللاعبين. هذا هو كلاسيكو، هذا هو كلاسيكو البارسا وريال مدريد. فمبروك لجماهير فمبروك لجماهير برشلونة، وهذا لجماهير ريال مدريد معنا في القناة. فيسكا بارسا، فيسكا كاتالونيا. طعم اللقب رقم 29 امام الغريم ريال مدريد له طعم خاص. جماهير برشلونة اليوم فرحة جماهير الكتال، جماهير فيسكا بارسا، فيسكا كاتالونيا. المهم مبروك لجماهير برشلونة، مبروك لجماهير كاتالان. فليك دخل التشكيلة اللي كانت باينة. عندنا في حراسة المرمى خوان غارسيا، رباعي الدفاع كانسيلو، إيريك غارسيا، ايضا عندنا كوبارسي وجيران مارتين. ثلاثي الوسط عندنا غافي، بيدري اولمو. عندنا ثلاثي الهجوم امامهم راس حربة، عندنا ثلاثي الهجوم راس حربة فيران توريس، وعلى الجهه اليمنى راشفورد، وعلى الجهه اليسرى فيرمين لوبيز. الهدف الاول جاء عن طريق راشفورد، الهدف الاول جاء عن طريق راشفورد عن طريق كرة ثابتة. شفنا فيه كيف حطها في مكان مميز. لا اظن ان خطا تيبو كورتوا بسبب الخطوه اللي رجعها للوراء. والهدف الثاني جاء اسيس عن طريق اولمو، كرة بالعقب لفيران توريس وحطها في الجول. فمبروك لجماهير وعشاق النادي الكتالوني. هذا اللقب اللي تحصل عليه برشلونة، لقب رقم 29 تحصل عليه امام الغريم ريال مدريد. كان له طعم جميل، طعم رائع. فمبروك للجماهير ومبروك لعشاق النادي الكتالوني. والله راني فرحان، والله فرحان، حقيقة فرحان. وخاصة هذا اللقب عنده طعم آخر، وخاصة لما يكون أمام النادي الغريم. لا أمام النادي الغريم مثل ريال مدريد. شفنا التشكيلة يدخل بها أربيلوا في حراسة المرمى، تيبو كورتوا، رباعي الدفاع فيران غارسيا، روديغر، أسانسيو اللي دخل مكان هويسن لا أدري بسبب الإصابة، معهم أرلون. عندنا رباعي الوسط، عندنا ابراهيم دياز، عندنا ايضا تشواميني، عندنا ايضا فينيسيو تشواميني، وعندنا كارفاخال شو اسمه الكحلوش هذاك بشعور ضد حمراء امام بايرن ميونخ. دائما ننسى كامافينغا. وعندنا ايضا بيلينغهام. عندنا ثنائي الهجوم اللي هو فينيسيوس ومعهم غونزالو غارسيا. شفنا شوط اول جميل، شفنا شوط اول في هدفين لصالح برشلونة. شفنا فليك يدخل بالخطة المعتادة واربيلو يدخل بالخطة المعتادة. شفنا مباراة كان غايب فيها ابرز الغائبين من ريال مدريد، فالفيردي، وايضا فالفيردي وغياب كيليان امبابي. ومن ناحية برشلونة في الغياب الاكبر والنجم الابرز اللي هو لامين يامال. فليك اليوم كان قادر يضغط على الفرقة، وكان قادر يضغط أيضا على يزيد البنزين، ولكنه فضل أنه يحتفظ بالكرة بسبب التغييرات اللي قام بها في إدخال في الشوط الثاني، إدخال رافينيا، إدخال أيضا فرانكي ديونغ، إدخال أيضا بيرنال، كأنه كان يحاول يحافظ على الكرة. خروج راشفورد في الشوط الثاني، راشفورد قدم مردود جميل، قدم مباراة جميلة، قدم منا لمحة جميلة من راشفورد الألماني واللي مضالي اللي كنا نشوفوه وكنا نتمناه نشوفوه موسم كامل مع برشلونة. ولكن هذه كرة القدم. فمبروك لجماهير برشلونة وهاترك لجماهير ريال مدريد. انتظروني بإذن الله في حلقة نتكلم فيها على المباراة، نتكلم فيها على اللقب، نتكلم فيها على فليك، نقيم فيها موسم فليك، نتكلم على جميع الألقاب. فمبروك لجماهير برشلونة وهاترك لجماهير ريال مدريد. دمتم في رعاية الله وحفظه. سلام.